ورجعنا لكم مشاهدينا في الجزء الثالث من البرنامج، والتحقت بنا الفنانه التشكيليه نرجس الجباري. لاله نرجس، مرحبا بك معنا. صباح الخير. صباح النور. الله يبارك فيك. شرفتينا. الله يبارك فيك، انا فرحانه بزاف اللي كنتواجد معكم في البلاطو ديال صباحكم مبروك. مرحبا. وصباحكم مبروك. مرحبا علينا وعليك. انت خريجه ديال مدرسه الفنون الجميله بتطوان، ولكن زياده وتربيتي في مدينه اصيله اللي هي مدينه الفنون، وهي كانت الملهمه ديالك. يعني من الصغر ديالك كنت دائما كتستلهمي اللوحات ديالك منها والافكار ديال اللوحات ديالك، ولكن اليوم انت مستقره في مدينه الدار البيضاء. واش قدرتي حتى هي تخليها ملهمه ديالك؟ في الحقيقه الله باش نكون صريحه معكم، انا ما قدرتش نخلق ديك العلاقه الحميميه مع المدينه ديال الدار البيضاء، لانه انا كنجيت من واحد المدينه صغيره فريمون صغيره، وجيت لواحد المدينه اللي هي كبيره بما تحمل الكلمه من معنى. ف جاريف با كريي دي ليان افيكتيف مع المدينه، يعني ما يقدروا يتقلقوا منك سكان مدينه الدار البيضاء. البيضاويين يتقلقوا مني، ومنهم الزوج ديالي لانه محب بيضاوي. ولكن سيرتو حميده سي نورمال، حيت الفنانه ديالنا اليوم تزادت وكبرات في مدينه اصيله، وكيف ما كنعرفوا مدينه اصيله هي واحد المدينه ديال الفن والفنون، مدينه ديال الادباء، مدينه ديال الفنانين التشكيليين. دونك من واحد لو كالم وواحد غادي نقولوا واحد الالهام اللي هو كبير، جيتي للدار البيضاء، المدينه ديال الستريس، ديال ليكونومي، ديال حتى واحد ما يبسالي، كلشي كيتجرى. كنعرفوا كل فنان عنده واحد الطقوس ديالو ديال الاشتغال، الطريقه ديال الاشتغال ديالو، كيبغي يكونوا الالهامات ديالو ولا كيجيب الالهامات ديالو دائما من واحد الاجواء. الفنانه ديالنا اليوم منين كتجيب هاد لي انسبيراسيون كلها؟ ملي كيكون عندي شي معرض مهم، وكيكون عندي واحد المجموعه، خصني نوجد واحد المجموعه كبيره ديال اللوحات، كنمشي لاصيله، كنشتغل في مدينه اصيله. دونك لاتولي كاين في اصيله. وي، كنمشي كنخدم المعرض اللي يكون عندي. وعندي لاتولي ديالي هنا في الدار البيضاء، ولكني انا عندي واحد المشكل، وهو انه دي فوا كيوقعوا لي واحد دي مومون دو بلوكاج. داكور. دونك بعض المرات كنمشي لاتولي في العشيه، بعض المرات في الصباح، بعض المرات ما كنمشيش كاع، بعض المرات كنمشي طول لي جور باش نخدم. في الحقيقه الله مدينه اصيله هي اللي كنشتغل فيها اريحيه اكثر، بصدق. نعم. تبارك الله عليك. بما اننا كنتكلموا على كيفاش كتشتغلي والطقوس ديال الاشتغال ديالك، فنبغيو نعرفوا حتى الادوات اللي كتشتغلي بها واللي كتفضلي انك تشتغلي بها. انا كتعجبني بزاف الماده، لا ماتيير، جادور لا ماتيير، جيم بيان توشي لا ماتيير، ميلونجي لا ماتيير. دونك كنت كنشتغل بالجير، بالرمل، بالتبن. كتعجبني الماده، هذيك الخليط اللي كتعطي الماده كتخدم راسها. كنظن بان الماده كتخدم اكثر من اللي كنخدم انا. دونك سي لا ماتيير كي ترافاي ال ميم سور لا توال. دونك انا كتعجبني الماده بزاف، كيعجبوني لي بيغمون. واكثريه الوقت كنخدم بالاكريليك، جيم بيان لاكريليك. قبيله وحنا كنتكلموا ذكرتي بلي كيعجبك تخدمي على لا توال، يعني تكلمينا اكثر، عطينا تفاصيل اكثر على هذيك اللوحه ديالك. سي فري كو انا كنت كنخدم على الخشب ديريكت، ومن بعد بديت كنخدم على لا توال. كنظن بان لا توال بالنسبه لي انا واحد الماده بحال اللي نوبل، ماشي نوبل، واحد الماده فيرج. فوالا. دونك ديك ملي كتبدا تو بريبار لا توال وكتعمل لاكوش الاولى ولا لاكوش الثانيه ايتو، هاد المراحل انا كتعجبني. دونك مهم ان الفنان يقيس لا ماتيير، وانت بين الفنان اللي انا بدا كتعجبني، انا شخصيا كتعجبني لا ماتيير، وكنبقى نتسنى تيبوس ونشوف شنو غادي دير، واش غتبوق، واش نعم جميل جدا. دونك بعد ما تعرفنا صراحه على التقنيات ديالك الجميله جدا، وايضا المواد اللي كتشتغلي عليها، ما كرهناش نتعرفوا ايضا على المواضيع اللي كتشتغل عليهم الفنانه ديالنا اليوم. شنو هما لي سوجي اللي دائما كتبغي تشتغلي عليهم؟ واش كاين مواضيع ولا تيمات محدده، ولا كل مره كتبغي تشتغلي على واحد السوجي معين؟ انا في الحقيقه انا التيمه والموضوع ما كيهمنيش بزاف. انا اللي كتهمني هي الماده وحتى الالوان. ما عاد وليت مؤخرا كنستعمل اللون. انا كنت دائما كنخدم بالالوان، كنخدم بالالوان المتناقضه، الكحل والابيض، الابيض والكحل والرمادي. ودابا هاد مؤخرا ما عرفتش علاش وليت كنخدم بشويه بالازرق، شويه ديال
بديت كنخدم. هذا الشيء كيلعب دائما ولا كتقدري تبيني من خلاله حتى الجانب النفسي ديالك او طريقه التفكير ديالك او كيفاش كتشوفي انت الحياه اليوم. نبغيو نعرفوا كيفاش كديري الاسقاط ديال الافكار ديالك في هذوك اللوحات ديالك. واش نقدروا نقولوا اليوم عاد ولات اكثر الالوان في الحياه ديال الفنانه ديالنا؟ يمكن شي مرحله في حياتي فيها هو اللون الحق لا ما مرتبطش بالنفسيه، لان الكحل اللون الاسود حتى هو فيه اون سنسواليتي، فيه واحد لا فورس، فيه واحد ميستير يعني. ولكن والبيض عاوتاني فيه واحد النقاء، فيه واحد ولكن بزاف ديال الناس كيربطوه دائما مع الحزن. يعني انت ماشي حزينه اليوم والتشاؤم والدليل هو اليوم لابسه واحد اللون اللي هو مشع وانيقه تبارك الله عليك. بما اننا كنتكلموا دائما على طريقه الاشتغال ديالك واللوحات ديالك، لاحظنا من خلال اللوحات ديالك مده طويله بقيتي كتشتغلي على المظلات. علاش بالضبط اختيارك للمظلات، وعلاش هذه المده الطويله ما قدرتيش انك تخرجي من هذا لو تيم؟ هو في الحقيقة الله لو ازار هو غير بحال كنقولوا لو ازار. انا في الحقيقة الله عمري ما كنت كنختار شي موتيف ولا شي موضوع الاعمال ديالي. وكان عندي معرض في 2010 في لاتولي 21، وكان عندي باقي لي 5 شهور للمعرض، وكان عندي واحد البلوكاج، ومشيت لمدينه اسيلا باش نخدم بور بريباري المعرض. ومشيت كندخل لاتولي وكنخرج، كنبقى نتفرج في ديك لي طوال خاويين وكنخرج. وقع لي واحد البلوكاج، بقيت كنتسارى كان 3 ايام وانا كندور في المدينه القديمه، كنمشي كندور كنتسارى. واحد الساعه بانوا لي واحد الدراري، واحد الاطفال خارجين من واحد المدرسه في المدينه القديمه ديال اصيله، خارجين الشتا كطيح، وواحد 2 بنيتات هازين المظله. جيت انا قلت تيان ها هو الموضوع ديالي، مظله وديك الصوره البريئه ديال ديك الطفلات كيجريو وداك المظل كيطير، وجاتني واحد الصوره شاعريه وفيها واحد النوع من البراءه. قلت فوالا هذا هو لو تيم ديالي. دونك دخلت لاتولي، بديت المظل الاولاني، المظل الثاني، المظل المقلوب، المظل المسدود، المظل الازرق، المظل الاحمر، ومشيت في المظله من 2010 حتى ل 2015 بقات ساكناني المظله. صراحه لاله نرجس غنبغيو نزيدو نتعرفوا اكثر على هذه الحكايه هذه واختيارك للمظله، وكذلك على تفاصيل اخرى في الحياه الفنيه ديالك، ولكن غنكتشفوها جميع من خلال هذا الروبورتاج ونعاودوا نرجعوا. ملي كنبغي نوجد شي اكسبوزيسيون ولا شي معرض اللي هو مهم، وكيكون عندي واحد النوع من مثلا عندي واحد الكميه كبيره ديال اللوحات اللي خصني نوجد المعرض، كنمشي نشتغل في مدينه اصيله، لان اولا المدينه ديالي اللي تربيت فيها، ثانيا فيها واحد الضوء لا يوجد في شي بلاصه واحده اخرى. بالنسبه لي انا لا لوميير ديالها الي اكسبسيونيل. اولا فيها الهدوء، المدينه توحي لك بالابداع، مدينه جميله. دونك انا هذيك المدينه عندي معها واحد العلاقه افيكتيف، دونك تما كيجيني تما كنبدع مزيان. فعلا بفضل مدينه اصيله اللي خلاتني نختار الفن كمهنه، وكاينه بزاف ديال الفنانين في اصيله، وطبعا غراس او فيستيفال كولتورال دازيلا، موسم اصيله الثقافي اللي عطى بزاف ديال الفنانه وعطى بزاف الفن التشكيلي وفنون اخرى في المغرب. وازيلا فيها بزاف ديال الاوتور، ولكن الاغلبيه كاين شعراء، كاين كتاب، كاين ممثلين، كاين فنانه، كاين بزاف. انا بالنسبه لي مدينه اصيله هي مدينه الفنون. انا ما كنشتغلش على شي تيمه ولا شي موضوع معين. اللي كيهمني في العمل ديالي هو لا ماتيير، هي الماده. انا عندي واحد العلاقه مع الماده. انا عندي واحد لي مومون ديال البلوكاج، سورتو ملي جيت نسكن في الدار البيضاء.
ما قدرتش نخلق واحد العلاقه افيكتيف مع المدينه، لانه انا جيت من واحد المدينه وانا صغيره. لو موين دو ترونسبور هما الرجلين، يعني كتمشى، ملي كتمشى يعني كتشوف السماء، كتشوف الحيوط، كتشوف البيبان، كتشوف الناس، يعني عندك علاقه مع المدينه، مع الناس، مع الهواء، مع البيبان، مع الحيوط. الدار البيضاء دائما في الطوموبيل، خاصك تمشي للسوق تمشي في الطوموبيل، ولا تمشي في الطوبيس، ولا تمشي في الطاكسي. ملي كتمشى كاع ما عرفت، يمكن انا غلطه، ولكن صعيب باش وقع لي واحد البلوكاج. جاريف با كريي دون سيت فيل، لانه ملي كنعلي عيني بحال هكا كنشوف توين كندير بحال هكا كنشوف ستوب، كدير بحال هكا كتشوف الطوبيس دايز. يمكن هادشي يقدر يعطيك شي حاجه، ولكن انا ملي كنمشي لأزيلا كنشوف السماء، كنشوف السحاب، كنشوف الشتا، كنشوف المدينه القديمه، كنشوف الأصدقاء، الناس دايزين في الهدوء، كتحس بالطمأنينه. حيت انا خصني نكون مزيانه عاد يمكن لي نخدم.